اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. لسه اليوم ان كروس اوفر اونيك في الشكل نتاعو متغير على الكراهب الاخرين، وهذاك اللي خلاه يربح بوكو دو بري. ان ديزاين مزيان صار فيه اليوم ان فيس ليفت، هو لو تويوتا سي اش ار. بدل فيه زادوا فيه باش نشوفوا هذا الكل مع بعضنا افيك سون ايسي كومبلي هوني في جاماركا. ما قبل هذا سومير في اوتو برو الجمعة هذه باش تكتشفوا المرسيدس AMG GT 63 اس برابوس. في لوكازيون اوتو برو اخترنا لكم زوز كراب فيات فيورينو والبيجو 308، وكالعادة لسه مع صدر اسكندر اللي جرب لو نوفو تويوتا سي اش ار. حابب تعرفوا كل شيء على الاكtualité اوتوموبيل في تونس وفي العالم؟ تفرجوا توا النيوز دو لا سمان. نبداو لاكتواليتي باللا سبورتيف نيسان جي تي ار نيسمو اللي حطمت رقم قياسي جديد في السيركوي دو تسوكوبا في اليابان، وعملت ان كرونو دو 59 سكوند، وهكا ولات اسرع كرهبه دو سيري في السيركوي تسوكوبا، وتغلبت على البورش 911 جي تي 3 ار اس. تحت الكابو متاع نيسان جي تي ار نيسمو نلقاو ان موتور V6 3 لتر 8 بيتوربو قوتو 600 زيله اسوسي à une transmission intégrale. Mani Kochbin, un collectionneur de voitures de sport, طلب من الكونستركتور فرنسي بوغاتي une Chiron finition Hermès الكلها بيضة، لي جونت والكاروسري، الانتيريور زادا سور مزور، ومعاه اوبسيون سومها $65,000 لو دوبل توا فيتري سكاي فيو. وتوا نخليكم تكتشفوا المرسيدس AMG GT 63 S برابوس بعد لي موديفيكاسيون اللي قام بهم لو بريباراتور ألمان. الموتور V8 بيتوربو متاع GT 63 S ولا قوته 800 زيلة ويوصل لل 100 كيلومتر في الساعة في 3 ثواني. نذكركم اللي لا فيرسيون دوريجين فيها 639 زيلة. Lafite Supercar قدمت une supercar tout-terrain et GTEC X-Road, un croisement ما بين supercar وبوغي، وزنها 1300 كيلو. الفيتاس ماكسيمال 230 كيلومتر في الساعة، فيها موتور V8 6 لتر 2 قوته 470 زيلة ويوصل ل 800 زيلة كيف نزيدوا ان كومبريسور. اون فيرسيون إلكتريك باش تكون متوفرة زادة وفيها موتور قوته 460 زيلة. نمشيو لجديد في عالم الدراجات النارية مع دايمون إيبر سبور، لا موتو إلكتريك والأوتونومي متاعها 483 كيلومتر. بيسونس متاع الموتور 200 زيلة والفيتاس دو بوينت 322 كيلومتر في الساعة. ليبر سبور لقات نجاح كبير في CES سالون دو لوس أنجلوس المختص في لي إنوفاسيون تكنولوجيك، وربحت لو بري دو لا ميور إنوفاسيون دون لا كاتيجوري ترانسبور اي فييكول انتيليجون. في إطار الدعاية للفيلم جديد باد بويز فور لايف، ويل سميث يفاجئ الحرفاء متاع لابليكاسيون موبيل دو شوفور بريفي ليفت، ويقوم بدور السائق au volant d'une Porsche Taycan Turbo S.
مرة في تاريخه رالي دكار يتنقل للشرق الأوسط في نسخته 42 نظم من نهار 5 ل 17 جانفي في المملكة العربية. على 12 مرحلة مسافة تفوت 7800 كيلومتر، منهم 5000 اون سبيسيال. تحدي كبير للبيلوت اللي أول مرة يكتشفوا البلاد وتضاريسها. خالي من الحوادث وين تعرض البيلوت فرناندو ألونزو لحادث انقلاب، والبيلوت موتو باولو كونسيرفيس الحادث أدى لوفاته في المرحلة السابعة من الغالي. وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم في يوتو برو، ما عادش نقدموا ان دي سوكسي نتاع تويوتا من اللي خرج في العالم ومن اللي وصل للسوق التونسيه، هو سو نوفو تويوتا سي اش ار. كي نشوفوه نفهموا علاش نجح، اون ليني اونيك ما يشبه حتى كرهبه اخرى، شبابه زاده، ديزاين متغير على الموديلات الاخرين، سبور اي اغريسيف في نفس الوقت. بعد 3 سنين صار لهم ان بتي فيس ليفت بوتي، خاطر كيما قلت لكم الكرهبه تعجب برشا، نجحت، نجموا دوك نعتبروه كوم اون بتيت ميزازور. Nouvelle signature lumineuse à LED de dernière génération. بدلوا زاد بلاصة les anti-brouillards اللي كانوا هوني ولاو في البارتي اكستريم نتاع البارشوك باش يكبروا في البريزير هذه، زيد في الكوتي ديناميك نتاع الكهرباء. ومنين نغزروا لها نحسوا الكوتي ديناميك هذا على جناب الكهرباء، مخدومة برشا او نيفو دي باساج دو رو، نحسوها سكولتي مسكلي. حطيك شي شبابك اللي ماشيين يصغروا كيما البواني بورت هذه ديسيمولي اللي تعطي احساس نتاع كوبي سو سيغتان زونغ. كما فهمتوني دوك شخصية قوية كما البيكي هذا اللي مخدوم برشا، عندنا سنتر دو غرافيتي واتي، ان ديزاين توجور فيوتوريست نجم نقعد نحكي لكم عليها برشا. نشكر تويوتا اللي ما تعملش
من اول فيرسيون بي اس بي تويوتا قريبه الحرافات سمعت كلامهم لا ساتيسفاكسيون كليون من اهم حاجه عندهم هما دوك ولينا عندنا ان ايكران دو ديرنيير تكنولوجي على لي فيرسيون الكل ان ايكران وين نلقاو فيه كار بلاي اي اندرويد كار يعني الانترفاس نتاع التليفون نتاعنا تبدا موجوده في وسط الاكران باش نسمعوا الموسيقى نتاعنا نعديو لي زابيل لي اس ام اس يبدا زادنا عندنا ان جي بي اس بفضل جوجل مابس. الإكران هذا كبره 8 بوس كبير دونك وداير للسير كيما البلانش دو بور الكلها زيد في الكوتي سبورتيف نتاع السي اتش ار كيما الكراسي الجدد بلوز انفلوبون افيك ان نوفو ديزاين مرتاحين برشا. نلقاو زاد على الموديل نتاعنا دي زيليمون دو كونفور كيما الفران مان الكتريك اون بواط اوتوماتيك ان فولون كوير ملتي فونكسيون قدام السائق عندنا زاد ان اورديناتور دو بور افيك ان اكران كولور. تويوتا حسنت زاد الجودة اللي في وسط كرهبتها لي زيليمون اللي تستعمل فيهم خير من قبل. ثم زاد كانت لوجوا على كرهبة صغيرة ولا كبيرة تتفرجوا توا لوكازيون اوتو برو.